نرجعوا مع سر نجاحي ونرجعوا مع سي حسن بالواعي. سي حسن بالواعي توا نجحنا في الكونكور نتاع الاذاعه، اذاعه الشباب. كيفاش كانت البدايه؟ بون نجحنا في الكونكور وقتها علمونا كما قلت لك في اخر اوت. لا في سبتمبر علمونا في اوت عدينا الكونكور في سبتمبر. دونك وانا نقرا وقتها نسكن في حي الزهور فوايي. بديت القرايه في الميديسين. دونك احنا البروميير اني وانت تعرف هذا محمد نقراو صباح برك. دونك نص نهار نكملوا. دونك ناخذ الكار نهبط نقعد في الاذاعه ندور نكتشف نمشي نقعد في استوديو نسمع كراسه نكتب نتعرف على المنشطين اللي كنت خاطر فما اللي تو ما يعرفوش العباد انه تو راديو عندك ويب وعندك ديجيتال. قبل تبدا تسمع 4 سنين في صوت ما تعرفش شكل العبد هذاك. دونك نكتشف في العباد كما صار لنا احنا مع حسن بالواعي. دونك نكتشف في العباد نكتشف في الاذاعه كمؤسسه كلوكال. دونك ندور وانا من النوع اللي ما نحشمش وقتها. دونك ايش معناتها ما نحشمش؟ نمشي وقتها مثلا ولا لولفا ولا عادل ولا محمد شنو هذه شنو جينجل شنو انديكاتيف شنو جينيريك. وبدينا نحكي وقتها كومون اون فا كومونسي. دونك وقتها مديرتي ذات شباب الله يرحمها عواطف حميده. دونك لا دام على كل جو دوا تو للامانه هي اللي قبلتني في الكونكور. هي اللي سيتي كي فاليدي دخولي للاذاعه. دونك قالت لي حسين نحبوا نعملوا حاجه علميه معك فيو انت اختصاصك علمي وكل شيء. دونك سيتي الفكره انه نعملوا حصه اسبوعيه بنص ساعه مسجله على العباد اللي خذت جوائز نوبل. دونك نكتبوا ان تكست comment ils ont commencé. donc وقتها خدمتها اون ديو انا وسهله السلطاني. دونك عملنا بصمات خالده اسمها. دونك تتعدى نهار الاحد تذكر كما تو ساعتين ساعتين ونص نقعدوا جمعه كامله نسجلوا ونعاودوا. عدينا شهر كامل صدقني نسجلوا وتعيط لنا وقت نسجلوا على البوند. تعرفوهاش هذا انتم بوند هكا المونتاج المونتاج بالمقص وبالسكوتش. وتقول لنا لا الطون تاعكم خايب الموسيقى اللي استعملتوها خايبه. قعدنا شهر كامل واحنا نسجلوا صار كل يوم وعاود اسمع وعاود فسخ وعاود اسمع باش تعديت الحلقه الاولى. دونك سيتي توت اون سيزون هكاك عديت عام كامل تعدي لي حلقه نص ساعه مسجله نهار الاحد. اما نعدي جمعه كامله نسجل فيها. دونك كمل نص النهار القرايه نفطر في الريستوران تاع الرابطه ونهبط لافايت نتقابلوا نسجلوا نبرفوا. دونك سيتي 98 جوان 99. دونك بديت نتعلم اكثر. جوان 99 خديت اول فرصه في المباشر. البرنامج هذاك رديناه برنامج مباشر ما عممناه على شخصيات. وكان وقتها الاذاعه كان فيها التعليم شويه والتثقيف. دونك البرامج الثقافيه كانت عندها دور في الاذاعه. دونك رديناه برنامج مباشر ما وسعناه على شخصيات ولات في مسابقات وتليفونات مع المستمعين. وبديت تكتشف في الديريكت. جافي في نفس الوقت عملت 3 برامج مسجله صيفيتها منهم برنامج اسمه هوايات ومهارات. دونك تو سكي ارتيزانال. دونك نمشي نسجل مع العباد اللي يعملوا الارتيزانا والعباد اللي عندها هوايات وكل شيء. دونك برامج مسجله وبشويه بشويه. دونك ثقه تتكسب وانت تثبت روحك تفك بلاصتك. شنو اللي كان صعيب كوقتها حسين في خدمتك في تعلمك في المرور من المسجل للمباشر؟ شنو اللي كان صعيب؟ نعرفك انت بتحبش كلمه الصعوبات والعوائق وكل شيء. اما غير اكيد موجوده. مش كل شيء كان سهل وكل شيء كان على طبق. صعيب شويه بوتيتر لاكسي على الانفو. شو معناتها؟ تو عندك انترنت. وقتها الانترنت مازالت. دونك انا باش نحضر حلقه على شخصيه كانت عندنا المكتبه في التروزيام ايتاج في مقر الاذاعه. فعندنا يشريوا برشا كتب اليونيفرساليس. يعني باش تحضر برنامج لازمك تقعد 3 و4 ايام وانت تفركس في ديزونسيكلوبيدي. دونك مازلنا نستعملوا الورق. الصعوبه لاكسي لانفو. دونك لازمك تمشي المكتبه الوطنيه ولا تمشي المكتبه العموميه في بنزرت ولا تشري انت مصادر ولا نهبط ساعات حتى الكلنهج اللي يبيعوا الكتب القديمه في تونس العاصمه باش نلوج على ديزونسيكلوبيدي. لاكسي لانفو كان صعيب. توا انترنت جوجل بتليفونك اسهل برشا. قبل وسورتو انا بديت ببرامج علميه. حاجه اخرى كانت صعيبه صيف 99 وقت اللي عندي برامج مسجله باش نخدم على باش نسجل مع عباد على هواياتهم وعلى مهاراتهم. خدمت برشا مع لي زارتيزان. كنا نسجلوا في نقرا ماكينه هكا يعني ما هكا يعني الماكينه فيها يمكن 8 كيلو وتسجل بالبوند.
دونك انا نهزها فوق كتفي فيها الميكرو هكايا تتنقل وبعد اسمك البوند هذيك تحافظ عليها خاطر باش تمنت عليها. اما تعلمنا يعني كانت متعبه الحكايه اما تعلمنا. فما ان بليزير حسن. الصوره نتاع الاذاعه اللي كانت في مخيلتك وانت تسمع في الراديو نفسها وقت اللي دخلت للميدان ولا العالم الاذاعه غيالمون لقيت نفس الصوره اصعب؟ شنو كنت متخيل الاذاعه وبعد ما وليت تو في بارتي من ليكيب شنو الصوره اللي تغيرت فيك؟ اصعب ليه. الحاجه الوحيده اللي تتبدل بالنسبه للعبد من وراء الراديو دخل الراديو كيل فا ديكوفير لي كوليس وكهو يعني بالنسبه ليه ما اصعب ليه كي كنت نسمع كنتش نتصور خدمته صعيبه ولا لا شمني فيه خدمته صعيبه كمستمع. كان الصوت بتاتر اي كان الصوت البرنامج يهمني. لا ماذا بيا كنت نحب شو استوديو شو ما كالفلس يخدموا قبل راهو نخدموا باللي باند ولي كاسيت. كاسيت حاجه اختراع هذا ما عادش موجود في السوق عنده فضل كبير علينا. تو عندي كوليكسيون تاع كاسيت وارد دونك 200 و 300 كاسيت بتتر بعد 20 30 سنه يوليو يسويو فورتون. دونك هذوكم الحاجات يعني بتتر الحاجه اللي كي مانتيريسي اكثر في البريود هذيك سيتي لو كوتي تكنيك. كيفاش الصوت يتمرر من الراديو؟ اش معناتها انا ندخل داخل يتسكر عليا باب ونسجل صوتي وبعد نلقاه على خيوط وعلى اليوم احنا خدمنا في بريود على الباند راهو نحكي لك باش تسجل ساعه نهزوا راهو باش مثال عندك برنامج مباشر تمشي احنا عندنا الفونوتيك تعمر ورقه بالنوامر عندنا كرارس كبار مرتبين حسب المغنيين صابر رباعي لطيفه عليا تمشي تبدا تلوج على الغنايه ونمروها وتقيدهم في ورقه وتهزهم المدير يصححهم لك وبعد هما تلقاهم في استوديو 10 و15 بوند قدن هكا والبوند يعني فيها الغنايه كامله. اذا انت حاجتك بمقطع لازمك تسمع وتروبيري احنا نسميوه روبيراج ما عادش موجود توا وقبل ما تطلع ديريكت عندنا كاسيت اللوطه نحط كاسكه ونقعد الروبيري في الغنايات نتاعي باش كي تمد لي تكنيسيان الغنايه مش وقتها في استوديو تقعد روبيري. اصعب خدمتنا كانت فيو لا تكنولوجي سي با لا ميم وكهو دونك هذايا بوتيتر المغامرات اللي من بعد في الاذاعه نجح وقد دامت التجربه سورتو ما قصدتش التجربه ما هي المشكله يعني الغرام الاول محمد ما ينجمش نتخليو عليه. شوف فما مشكله في الاعلام وفي الاذاعه سورتو تاكلك ستو كونسوم على قد ما تقدم في خدمتك على قد ما تكتشف من جوانب اخرى على قد ما تحب. انا في عامي دونك بعد في 2000 سبتمبر 2000 دخلت عالم الفن في الاذاعه برنامج موسيقى بلا حدود اللي عديت فيه اكثر من 16 سنه يعني والنجم نقولوا تشهر به حسان واللي عملت به جزء من الكارير نتاعي. دونك كي تدخل يعني وانا من النوع اللي نحب نجدد يعني ايش معناتها من سيزون في الراديو مثال اذا خدمت العشيه سيزون اللي من بعد نمشي نحكي مع الاداره ما يهمنيش ما قلقنيش نقول نحب نخدم ماتينال ولا نحب نجرب السهريات باش تجدد روحك باش ما تطيحش في الروتين. نحب نجرب كل شيء في الراديو وخدمت برامج رياضيه العباد ما تعرفش انه انا كان عندي حد ابرز برامج رياضيه في الاذاعات ايقاع المدينه سيتي العشويه نتاع نهار السبت 8 سوايع بث مباشر رياضه وفن. وقعدت محافظ شويه على البرامج العلميه ومن بعد حبيت نتخلص منهم. علاش حسن الاسهل هو بالنسبه للمذيع ولا المنشط باش يختار مجال يختص فيه. علاش حسن خير باش يكون يتوشاتو؟ نحب البوليفالانس انا. اعلامنا وقتها وحتى اليوم مازال ماهوش اعلام مختص. التجربه الوحيده الناجحه في تونس نجم تقول اكسبريس اف ام في من الاول اختاروا على التوجه الاقتصادي. ما عندناش اعلام مستعد للاختصاص، ما عندناش الساحه الاعلاميه والتلفز والراديونات المختصه اللي تنجم تدخل منها شهريه وتعيش بها وانت تخدم في حاجه مختصه. مازال. شنو علمتك البوليفالونس هذا؟ زادتك في الكارير نتاعك؟ تلوج. مش تقوم الصباح تقرر انك تكون بوليفالون راه عسلامه اهلا وسهلا. نحب نقول ايه لازم تثبت. انا بديت خدمت عامين برامج علميه عامين وتثقيفيه، من بعد اعطت لي فرصه في برنامج فني ساعه غناء، من بعد باش دخلت مجال حوارات الفنانين، ومن بعد باش دخلت مجال الحوارات الثقافيه، ومن بعد باش دخلت مجال الرياضه. باش يعني يلزمك تفك بلاصتك، يعني يلزمك تثبت للاداره نتاعك وللعباد وتقنع اللي انت تصلح تكون بوليفالون. مش تقوم الصباح عسلامه نحب انا جو سوي بوليفالون، لا ما ساساكير هذه حاجه تفكها فكان. اي تفكها فكان. والاقرب حسان
المجال الاقرب ليك؟ انا نخدم 4 سنين الثقافه، نقعد ندور المجال الثقافي الفني هو الاقرب لي. يعني كان نهار سأخير باش يكون المجال الثقافي بتاتر الحوارات الثقافيه الفنيه، لانه في الثقافه فيها سياسه بطبيعتها، وفيها مجتمع وفيها رياضه وفيها انسانيه. سي لو دومين اللي عبره هو تو بوليفالون. دونك نحس روحي بتاتر زاد لاني عديت فيها اكثر بريود تاع وقت. يعني من عام 2000 دخلت مجال الحوارات حتى ل 2010، دونك مش عام 2098 2000. دونك تعمل 10 سنين ورا بعضهم في المجال هذايا، دونك يكون هو الاقرب، تكون اللي انت متمكن منه اكثر. باهي، احنا تويكا مازلنا مواصلين في الحوار. محمد حسن، قداش دامت التجربه بعد اذاعه الشباب عشان نجموا نتحدثوا في كارير حسن بالواعر؟ اذاعه الشباب توصلت حتى ل 2018. دونك 2018 خرجت من اذاعه الشباب. شنو كان السبب؟ طردوني. شو كان انا 2016 مشيت يعني ما نجمش نحكي على نهايه تجربه اذاعه الشباب غير ما نربطها بالتلف. دونك 2016 دونك كي مشيت للنسمه، دونك ماي 2016 كي مشيت للنسمه بدات المشاكل في اذاعه الشباب. قبل كنت نخدم في التلفزه دونك في تونسنا وغيره، ما كانش عندي مشاكل. قبلوش المرور للتلفزه اي لاسباب سياسيه، دونك سيتي بوليتيك. دونك كي مشيت للنسمه بدات المشاكل. نوفمبر 2016 تعديت على مجلس تأديب، طردوني 15 يوم وبدا العرك. لا نسمة ما تخدمش في نسمة واخرج، وليت وقتها ظهرت لهم دوبل فونكسيون وصارت برشا مشاكل. دونك قعدت في عرك سياسي صحيح. يعني هذه من العقبات توكي نحكيو على دونك عركة صحيحة. في جوان 2016 خرجت من الاذاعه بطريقه قانونيه. دونك عملت اون ميز اون ديسبونيبيليتي، خاطر انا كنت مرسم في الاذاعه. دونك عملت اون ميز اون ديسبونيبيليتي. دونك عملت اسست شركه اون سوسيتي دو برود. خرجت من الاذاعه وليت نخدم للحساب الخاص. دونك نقعد عندي الحق في عامين. دونك اسست شركه ومشيت قدمت الملف نتاعي في الوزاره الاولى ولجنه كامله ووافقوا لي. دونك جوان 2016 خرجت من الراديو. دونك الحكايه هذه تقعد حتى نورمالمون جوان 2018. من جوان 2016 جوان 2017. دونك جوان 2017 دونك عملت الميزون ديسبونيبيليتي. دونك باتفاق بيني وبين الاداره. دونك باش تقل التونسيون، وخاطر ولات عركه كبيره برشا. خيروك ان سارتان مومون حسين؟ اي خيروني، قالوا لي وانا في العركه هذه راسي صحيح. خاطر انا جيتي فيزي ونسمة ايتي فيزي، خاطر عندي وقت زملاء يخدموا في تلفزيون اخرين ما قلقوهمش وما كلموهمش. دونك وانا ما نحبش وبصحتهم. يعني اجى حسبني انا في البريود هذيك عندي 6 برامج في اذاعه الشباب، انا مقصر في حق الاذاعه. دونك مانيش مقصر. دونك نخدم في 6 برامج، اوقات فراغي نصطاد فيهم، نمشي نضرب فيهم راسي على الحيط، نكور فيهم، نخدم في تلفزه حاجه تخصني. دونك اوقات فراغي خارج انا ونخدم العشيه انا، وانا جافي 6 برامج وقتها في كما قلت امور سياسيه وقت تولي امور سياسيه. سيتي بوليتيك. دونك وصلنا لاتفاق انه جانفي 2017 قالوا لي ما عادش نحبوا نسمعوك هكا. راه قالوا لي راهو البي دي جي كي يسمعك في الاذاعه يتقلق. بسم الله عليه. وهذه حاجات نقولها لاول مره راهو. دونك باتفاق وقتها بين نجموا نسميو الاسم ولا لا؟ لا ما نحبش نسمي الاسم يعني. معروف بي دي جي. وقتها قالوا لي راهو ساعات كي نحكي على الاعلام قعد جانفي فيفري مارس افريل ماي جوان 6 اشهر ما نمشيش للاذاعه نخلص وناخذ منحه انتاج. جوست خاطر سي البي دي جي ما يحبش يسمع. راهو بعد يقولوا على الحوكمه. وانا يعني عندهم مناشط اسمه حسن بالواعر عنده 20 سنه خبره ما يستعملوش. راهو نحكي لكم نخرج. قلت لهم خرجوني من تو، قالوا لي لا اجراءات اداريه. قعدت في البريود هذيك حضرت السوسيتي وكل شيء. جوان 2017 خرجت بطريقه قانونيه. دونك حتى لجوان 2018 عملت الرونوفيلمون اللي هو نورمالمون اوتوماتيك في فيفري 2018 نتاع السوسيتي هذيا. دونك اللي يفهموا في الاداره شويه في ميزون ديسبونيبيليتي. دونك تمشي وتهز الدوسي نتاعك كونتابيليتي. وليت نخدم بلي فاكتور مع القنوات. وقتها بدات تجربه زاد اي اف اي. دونك تصحح دي كونترا او نون دو لا سوسيتي وتخلص اداءات وفيها حاجه قانونيه. ما نحبش نخدم خارج اطار القانون. طبعا تتدخل السياسه مره اخرى.
ونورمالمون رونوفيلمون يصير في جوان دونك انه خذيت انا عام رونوفلابل دونك اذا انت باش ترفض لي في جوان تقول لي ارجع لاذاعه الشباب وتسكر السوسيتي هما بعد 9 اشهر تذكروا انه هما ما عملوليش رونوفيلمون وصار لي طرد قاعد في الدار كلموني قالوا لي غدوه ترجع للاذاعه قلت لهم ما نجمش انا نرجع للاذاعه جي دي كونترا سيت سوسيتي وانتم ما جاوبتونيش بعد 9 اشهر كيفاش انا نرجع في جمعه طردني يوسف الشاهد هذا نسميه دونك لانه كانت عركه سياسيه وقتها على الانتخابات سيتي او فون دو عركه وقبل ما يطردني اقترح عليا منصب باهي وقالوا لي شد مدير اذاعه قلت لهم لا جو سوي با انتريسي وخطاوني في الفتره هذيك عملوا ما يسمى بال المغادرة الاختيارية للوظيفة العمومية وجافي تو لي كريتير اني من بين العباد اللي قدمت الالاف الكل انا الوحيد اللي ترفضت دونك كانت يعني عركة حسان كان فيزي لا ما قالوا هي ما يعني اليوم عندي دي بروف يعني يوسف الشاهد وجماعته مستشاريه في القصبة اقترحوا علي منصب برتبة مستشار وكرهبه وامتيازات ماليه على اساس نمشي معاهم في الحمله قلت لهم يا معنا ولا ضدنا اي فوالا هذيك المشكله قلت لهم لا يخطاوني يعني بعيد انا كافي خير شر يخطاوني فطردوني واضطرت بعد 20 سنه خدمه من اذاعه شباب حسان الكاميرا نرجع للاسف نرجع للكاميرا اول تجربه في الكاميرا ما كانتش مع نسمه كانت قبل نسمه تونسنا لا قبل تونسنا اي بيان سور 2006 اي كنت سمين شويه وقتها قناه 21 ما تعديش في الفضائيه ما كانتش ولات تسمى قناه كانت دونك ارضيه برك سي منصور مهني شاعر والاديب دونك كان مدير قناه 21 كان يسمعني في اذاعه الشباب دونك عن طريق محمد بوغلاب وقتها كان معنا مدير برنامج اذاعه الشباب قالوا نحب نجيب حسان قناه 21 دونك كلموني وانا وقتها كانت عندي برامج دونك فنيه وكل شيء قال لي حسين نحب نعمل حاجه في قناه 21 من النوع هذايا سيتي 2006 عفوا دونك عملنا ميوزك بوكس برنامج تلفزي تعدى في قناه 21 وكان اول برنامج يتسجل في المقر الجديد نتاع التلفزه هذاك توا في الهيلتون اول استوديو تعمل كي نمشيو مازلت مرمى دونك حضروا الاستوديو نتاعي وقتها في الاستوديو 200 متر وقتها نمشي نسجل ونروح هكا هو دونك المونتاج والتحضير كل شيء يتم في شارع الحريه لكن التصوير كان يصير في المقر الجديد اللي مازال وقتها بني جميل مازلنا مكملين محمد مع حسن بالواعر من 21 لتونسنا نسمع إذاعة EFM القيم في الحياة اللي اكتسبها طيلة هالسنوات العديدة هذا اللي تعرف عليه بعد شوية في السرنجاحي خليكم معنا في الاستماع راجعين مرحبا